الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لك الحمد يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم تول يا رب أمرنا واجبر كسرنا وارحم ضعفنا وتجاوز عن محسننا وهب مسيئنا لمحسننا يا أكرم الأكرمين وأشهد أن لا إله إلا الله ما أحلاها في القلوب وما أوقعها في النفوس وما ألذها على الألسنة لا إله إلا الله أخلو بها وحدي لا إله إلا الله أدخل بها قبري لا إله إلا الله أقف بها بين يدي ربي هو قال فيها جل في علاه هي حصني ومن دخل في حصني أمن من عذابي وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا ومعلمنا وهادينا ومرشدنا وأستاذنا ومربينا وقائدنا وقدوتنا وقرة أعيننا وطبيب أرواحنا وشفاء أشباحنا وملزمة روحنا محمد رسول الله اللهم صل وسلم وعظم وكرم وشرف وزد وبارك على هذا النبي الكريم الذي أسر قلوبنا بمحبته وسبى نفوسنا بجماله وهيأ أفئدتنا بكماله حتى قصرنا الطرف عليه ولم نلجأ إلى أحد من العباد في المهمات إلا إليه فأكرم به من نبي عظيم رؤوف رحيم البدر الذي ليس في الكون من يحاكيه والعبد الكامل الذي ليس في الوجود من يدانيه سبيت الورى قربا وأنت محجب فكيف بمن يهواك إن زالت الحجب سبيت العالمين سبيت قلوب العالمين بجمعهم وما فرة في الكون إلا لها قلب سيدي يا أبا الزهراء يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين وذريتك المباركين
وغيره عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى نظر في قلوب جميع العباد فوجد أطهر قلوب العباد قلب محمد، اللهم صل عليه. ثم نظر إلى قلوب العباد فوجد أطهر قلوب العباد قلب محمد كالصفاء، وبعثه برسالته. ثم نظر إلى قلوب العباد فوجد قلوب أصحاب محمد خير قلوب العباد، فجعلهم أصحاب نبيه ووزراءه والمقاتلون في سبيل الله، فما رآه المسلمون حسن فهو عند الله حسن، وما رآه المسلمون سيئا فهو عند الله سيء. أو كما قال المصطفى: صدقت يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت عنها الغمة وتركتنا على المحجة البيضاء، وتركت قلوبنا صافية صفاء الشمس في نبع السماء، حتى لوثناها بذنوبنا وسودناها بمعاصينا، فأصبحت هي كالحجارة أو أشد قسوة والعياذ بالله. أيها الأحبة المؤمنون، إن أمراض القلوب وأدواءها ينبغي ألا نسكت على شيء من ذلك، بل ينبغي أن نبحث عن العلاج، فإن هذه الأمراض استشرت وانتشرت حتى لقد أصبحت هناك فتن تعرض على القلوب بمجرد أن تعرض على القلب يشربها القلب ويتحقق بها، حتى لا يكون العقل في موضع من المواضع الدينية أو الدنيوية إلا ويجد الفتن بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله، فيحاول أن يقبل بقلبه على الله مستمسكا بدينه، فيجد قلبه لا يساعده في ذلك ولا يؤهله لما هنالك، لما أن قلبه امتلأ مرضا والعياذ بالله. وإن القلوب لتمرض كما يمرض البدن. ألم تسمعوا قول الله: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا والعياذ بالله؟ ألم تسمعوا قول الله: ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض؟ هل كل إنسان منا كما يعتني بمداواة بدنه وإصلاح بدنه والنظر في حال بدنه وعافية بدنه، هل ينظر إلى قلبه ويعتني بعافية قلبه وإصلاح قلبه ومداواة قلبه، أم قلبه في ناحية وبدنه في ناحية أخرى؟ مع الأسف هذا هو
الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها. الذنوب تميت القلب فعلا، فالدواء القاتل للقلب الذنب. أتدري لماذا أيها العبد؟ لأنك أنت عند الله خير خلقه، أنت أفضل الكائنات، أنت ابن آدم، أنت المكرم، أنت المعظم، أنت مجموع العالم، أنت المعصية الواحدة منك أعظم عند الله من السماوات والأرض، لأنك خليفة الله. ومع ذلك تستهين بالمعصية والتي هي الداء القاتل لقلبك الذي هو محل نظر الله تعالى منك. الله تعالى إذا نظر إليه هل ينظر إلى بدنك؟ هل ينظر إلى ثيابك، إلى جمالك، إلى سيارتك، إلى مالك، إلى أولادك، إلى دارك؟ أبدا، إنما اختار موضعا واحدا وهو القلب، محل نظر الله من العبد. فإذا نظر الله تعالى العبد في قلب العبد فوجد قلبه منصرفا عن الله، بعيدا عن الله، ممتلئا بالشهوات والمعاصي وحب الدنيا وحب المال، أعرض الله تعالى عن قلب العبد ولم يتجلى عليه ولم يفض عليه من أنواره وبركاته والعياذ بالله. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. أما إن نظر إلى قلبك فوجد قلبك محبا له مقبلا عليه، ليس فيه شيء من الدنيا، أفاض بركاته عليك وأسبغ إنعامه لديك وتجلى عليك بما تجلى به على قلب الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، لأنك لما اقتديت به طهر الله تعالى قلبك بما طهر الله تعالى به قلب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، والذي جعل الله تعالى قلبه أعظم القلوب وأطهر القلوب وأنقى القلوب. كم منا إنسان يبيت على فراشه وقلبه ممتلئ حقدا وغشا وحسدا للمسلمين؟ ألم يسمع هذا العبد الذي ينام وهو يدعو على أخيه المسلم أن ينتقم الله منه أو يبدل الله حاله أو أن يقتله الله تعالى شر قتله؟ هذا ألم يسمع قول المصطفى عليه الصلاة والسلام حين أوصى أنس رضي الله تعالى عنه؟ قال: يا أنس، إن استطعت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لأحد فافعل، فإن ذلك من سنتي، ومن أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. جعلنا منهم يا أكبر الأكرمين. لا تبك وفي قلبك غش لأحد. لقد كان المصطفى عليه الصلاة والسلام أطهر الناس قلبا، وأصلح الناس قلبا وأنور الناس قلبا. لم يكن في قلبه غش لأحد من المؤمنين،
تدرون يا إخواني كم مرة شق فيها صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لقد شق صدر رسول الله 4 مرات. المرة الأولى حين كان عند السيدة حليمة السعدية تربيه مع أولادها، وقد اشتد عمره قليلا صلى الله عليه وعلى آله، وخرج يلعب مع أخيه من الرضاعة، فلقيه ملكان فقال أحدهما للآخر أهو هو؟ قال نعم هو. فأخذاه وشق صدره وغسل قلبه الشريف صلى الله عليه وآله وسلم. أما المرة الثانية فحين بلغ من العمر 10 سنوات. وأما المرة الثالثة فعند مبعثه صلى الله عليه وسلم عندما جاءه الوحي. وأما المرة الرابعة فعند رحلة الإسراء والمعراج غسل قلبه الشريف وأخرج منه جبريل علقة سوداء وقال له هذا حظ الشيطان منك. بعض الناس يتعجب من هذه الكلمة، هذا حظ الشيطان منك. ما المراد بهذه الكلمة؟ حظ الشيطان منك. هل للشيطان حظ في مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ لابد أن تفهم الكلام جيدا لئلا تبتلى بسوء الاعتقاد ويتبع ذلك سوء الأدب مع سيد العباد صلى الله عليه وعلى آله. أما حظ الشيطان من رسول الله فقد قال الإمام تقي الدين السبكي رضي الله تعالى عنه حظ الشيطان هذا المراد منه القابل الذي يجعله الله تعالى في قلب العبد حتى يتمكن الشيطان من إلقاء الوسوسة إلى قلب العبد. وهذا القابل موجود في كل بني آدم من تمام خلقة البشر. فلئلا يكون للشيطان نصيب في وسوسة المصطفى أو أفعال الشيطان معه بأي وجه من الوجوه نزع الله تعالى هذا القابل الذي ظهر في صورة العرقة السوداء، فلم يكن هناك قابل في قلب المصطفى لأي وسوسة أو عمل من أعمال الشيطان، فهو معصوم بعصمة الله. هذا رأي الإمام شيخ الإسلام تقي الدين السبكي. والحقيقة يا إخواني أن كثيرا من العلماء تكلم في هذه المسألة كل بما فتح الله عليه، لكن أحب الأقوال في هذا ما ذكره مولانا الإمام السيد محمد علوي المالكي الحسني عالم البلد الحرام رحمة الله تعالى عليه ورضوانه في بعض مؤلفاته قال إن المراد بحظ الشيطان من قلب المصطفى هو أنه عليه الصلاة والسلام لأن الله تعالى بعثه رحمة عامة لجميع الخلق، ففي قلبه رحمة لجميع المخلوقات الإنس والجن المؤمن والكافر حتى الشيطان. ولأن الشيطان لا ينبغي أن يكون له نصيب في الرحمة نزع الأمين جبريل حظ الشيطان من الرحمة التي في
من قلب المصطفى عليه الصلاة والسلام كان في ذلك إشارة إلى أن أطهر قلب في الوجود هو قلب مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنت الآن يا أخي واحد من هذه الأمة، لماذا لم تقتدي بنبيك في صفاء القلب؟ لماذا لم تقتدي بنبيك في إشراق الباطن؟ لقد بلغ بنا يا أيها الأحباب أن بعض المسلمين بلغ من العمر أرذله عنده 80 و90 وعنده 70 وعنده 60 سنة قضاها في الإسلام، وقد امتلأ قلبه حقدا وحسدا وبغضا لعباد الله. فإذا سلمت من أفعاله لم تسلم من لسانه، والمشتكى إلى الله. أهكذا يكون تعامل العبد المسلم مع أخيه المسلم، والمفترض فيه أن قلبك طاهر نقي. إن نبي الله موسى عليه السلام سأل ربه يا ربي أين أجدك؟ أين أجدك؟ لا يقصد أين أجدك من حيث المكان، فالله جل عن المكان والزمان لأنه خالق المكان والزمان، إنما أين أجد رحمته؟ أين أجد فضله؟ أين أجد كرمه؟ فقال الله تعالى تجدني عند المنكسرة قلوبهم المستضعفة نفوسهم المقبلين على الله بقلوبهم. صاحب القلب الصاحي، صاحب القلب المقبل على الله، صاحب القلب المتيقظ، صاحب القلب الذي لا يغفل، صاحب القلب الأواب الشكور المقبل على الله جالسه ستجد الله عنده. ولذلك إذا عرفت بوجود رجل صالح فاذهب إليه واجلس عنده وادعو الله تعالى عنده واسأله أن يدعو الله لك فإنه مجاب الدعوة. لقد بلغ من بعض العارفين أنه لشدة إقباله على الله سجد قلبه لله، وهو الإمام سهل بن عبد الله التستري رضي الله تعالى عنه. الإمام سهل بن عبد الله التستري رباه عمه، ولد يتيما، كان عمه يقول له يا سهل إذا أويت إلى فراشك فقل الله ناظر إلي، الله شاهد علي، الله معي. قلها 3 مرات. كان عنده 7 سنين. لما كبر شوية قال له قلها 7 مرات. لما كبر شوية قال له قل الله ناظر إلي، الله شاهد علي، الله معي. قال له قلها 11 مرة. وكان سهل بن عبد الله التستري مش عارف معناها ايه. قال له يا عمي معناها ايه؟ قال له يا سهل من علم ان الله ناظر اليه وشاهد عليه وان الله معه لا يعصي الله. تعصيه ازاي وهو شيئا؟ فربى عند سهل مراقبة الله. فلما صار في سن الشباب ذهب إلى المسجد ليصلي، فلما سجد شعر أن قلبه يسجد معه بين يدي الله، فقام من سجوده ولا زال يشعر أن قلبه ساجدا، فرفع من السجود لا زال يشعر نفس الشعور، انتهى من الصلاة لا زال يشعر، ذهب إلى البيت فأكل وشرب ونام وقام لا زال يشعر
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعم بهما آله وصحبه وحزبه وجنده. يا إخواني، اجعلوا لقاء اليوم وخطبة اليوم بداية عمل جديد نقوم به تجاه قلوبنا، ليجلس كل إنسان منا مع نفسه. فتش في أعماق نفسك، فتش في أعماق قلبك. هل قلبك منطوي على حب الدنيا؟ هل قلبك منطوي على حب الشهوات؟ هل قلبك غافل عن الله جل في علاه؟ هل قلبك قلب عبد رباني أم قلب عبد دنيوي؟ هل قلبك ممتلئ حبا وإخلاصا لله ورسوله والمسلمين، أم قلبك ممتلئ بغضا وعنادا وشقاقا ونفاقا لله ورسوله والمسلمين والعياذ بالله؟ تأمل في نفسك، تأمل قبل أن يمر وقت التأمل، تأمل قبل أن لا يكون هناك وقت للتأمل، تأمل قبل أن ينفخ في الصور، تأمل قبل أن يبعث العباد ليوم النشور، تأمل قبل أن تقف بين يدي العزيز الغفور فيحاسبك على النقير والقطمير والصغير والكبير، ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. قبل أن تجد ما عملت حاضرا بين يدي الله، أقبل على قلبك وأصلح منه. فإن الإنسان لو ترك قلبه تتراكم عليه الدنيا بهمومها وشواغلها وذنوبها ومعاصيها دون أن يغسله، دون أن يطهره، دون أن يصب عليه ماء التوبة ويغسله بماء الندب، أو يضع عليه شيئا من الإقبال على الله، لقي الله يوم القيامة خسرانا والعياذ بالله. وليكن لكم النصرة الحسنة في صاحب أطهر قلب وأزكى نفس مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لقد بلغ من جاهه العريض عند ربه أن قلبه كان لا يغفل عن الله طرفة عين، تنام عينه ولا ينام قلبه. أخرج الإمام البخاري وغيره والترمذي واللفظ له قال: أتاني جبريل وميكائيل، أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي. فقال ميكائيل لجبريل: إنه نائم. فقال جبريل: إن العين نائمة لكن القلب يحضر. قال: اضربوا له مثلا يفقهه، اضربوا له مثلا. قالوا: مثل ما بعثه الله تعالى به من الهدى كمثل رجل بنى دارا، كمثل سيد بنى دارا وجعل في الدار مكتوبة طعام مائدة، وأرسل داعيا يدعو إلى الطعام، فمن أجاب الداعي دخل الدار وأكل من المأكولة، ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل من المأكولة. قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: أما السيد صاحب الدار فهو الله، وأما الدار فهي الإسلام، وأما الداعي فهو محمد صلى الله عليه وآله، وأما المأكولة فهي الجنة، فمن أجاب محمدا دخل الجنة صلى الله عليه وآله. انظروا كيف فسر رسول الله هذا المثل الذي ضربوه له، لأنه قلبه متيقظ، قلبه مقبل على الله وعلى المثل
ما فيه من شوائب الأكثار وظلمات الأغيار والأحقاد والأمور الباطلة وحب الدنيا خسر خسرانا مبينا. نسأل الله تعالى العفو والعافية. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة ولعلها ساعة إجابة أن تطهر قلوبنا. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا من النفاق وسوء الأخلاق والحقد والحسد والبغضاء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل دعاءنا وارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم اشف أمراضنا وعاف أوصالنا وأصلح أحوالنا ويسر ذنوبنا وفرج كروبنا ونفس همومنا وسدد ديوننا. اللهم سدد ديوننا وتولى أمرنا واكسر كسرنا وارحم ضعفنا وداوي سفرتنا وارحم شكايتنا واغفر معذرتنا ولا تهمل مقاصد ومنعتنا. اللهم إنا نعوذ بك من الذنب بعد العطاء ومن السخط بعد الرضا ومن كفران النعم وحرمان الرضا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نقسى فجورا. نعوذ بك من شماتة الأعداء وعقال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجأة النقمة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل بلادنا دار أمن وسائر بلاد المسلمين. اللهم تجد على قلوبنا بجلالك وجمالك وكمالك وخذ بقلوبنا إليك يا أكرم الأكرمين. اللهم أهل قلوبنا لذة حلاوتنا محمد رسول الله. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي أموالنا وفي ذرياتنا. اللهم أعط الذرية الصالحة كل طالب يا رب العالمين. اللهم أعط الذرية الصالحة كل طالب راغب في غير الله مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم حببنا إلى سيدنا محمد وحبب إلينا سيدنا محمد وارزقنا متابعة سيدنا محمد والاقتداء بسيدنا محمد وخلقنا لأخلاق سيدنا محمد واقطع الحجاب بيننا وبين سيدنا محمد واجمع بيننا وبين سيدنا محمد في الأول والآخر والظاهر والباطن والسر والعلانية والدنيا والآخرة وما بينهما في لطف وعافية يا أكرم الأكرمين. اجعلنا من دعاتك الداعين إليك وهداتك الدالين عليك ومن خاصتك الخاصين إليك. اللهم إن قلوبنا امتلأت بحب الدنيا وليس لنا أحد نشكو إليه سواك. اللهم أعنا على دنيانا، اللهم أعنا على ديننا في الدنيا. اللهم اجعل الدنيا زيادة لنا من كل خير ومعبر خير إلى رضوانك والجنة. اللهم زكي نفوسنا وطهر قلوبنا وخذ بأيدينا إليك يا ربنا. نسألك صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. عباد الله، بارك الله